هاي راح يطلعون منه. سيتم الاستجابة على اتصالك خلال استاذ امان، شو ما تستلم الدراجة؟ شنو الدراجة؟ توقيف الخدمة هاي مال شنو؟ توقيف الخدمة. السلام عليكم. أهلا وسهلا، تفضل عزيزي، مرحبا، ساعدك. عندنا ما تفعيل هاي الخدمة مال كورك على الانترنت، يفتح فيسبوك. تمام عزيزي، حضرتك بلا زحمة عليك. الخدمة مال شنو؟ مو مال خدمة الكورك هاي على الفيس. يعني لو سمحتي. هاي الخدمة المجانية مال تفتح بيها فيس. تمام عزيزي. إيه، المازنجر. حضرتك وإذا ما تصير زحمة، حاليا أختي الفاضلة، أول شيء لازم تكون رسائل الإعدادات واصلة حضرتك، رسائل الإعدادات واصلة. هن كلهن واصلات ومثبتتهن، هي كانت موجودة، شو هسه انقطعت. يعني كانت تشتغل عندك؟ إيه، كانت تشتغل قبل. توقفت؟ إيه، كانت تشتغل. تمام عزيزتي. إذا أمكن من حضرتك أختي الفاضلة، وإذا ما تصير زحمة، حاليا، خليك فقط ثواني. من أي محافظة تتصلين بينا؟ من بغداد. وين ببغداد؟ المحمودية. محمودية؟ إيه. حضرتك بدك تشتغل عندك الخدمة بصورة طبيعية، لكن إيه. أختي الفاضلة بلا زحمة عليك، وإذا ما تصير زحمة من حضرتك أختي العزيزة، أكو load على الشبكة، فأي صورة، يعني حاليا أكو load، فانتظري الساعات القادمة على أمل أنها تتفاعل عندك الخدمة بصورة طبيعية. تمام؟ يعني هسه ظل انتظركم. تظلي انتظري. تمام. يلا ماشي. وإذا ما صارت شلون؟ يعني ماكو أي هسه حاليا من يمك ماكو مشكلة، ومن يمنا ماكو أي مشكلة. وعزيزتي بالإضافة إلى ذلك أنه إحنا نبثك بصورة طبيعية، أي عرض مجاني من يطرح بالأسواق راح يكون عليه ضغط، فمن يصير عليه ضغط ما تقدرين أختي العزيزة أنه تستخدميه بصورة طبيعية، هذا كل ما في مشكلة. تمام عزيزتي؟ أنا هسه بنت عمتي فاتحة وأنا ماكو. أرجع وأنوه لك أكو ضغط على الشبكة، ما راح يشتغل عزيزتي إلا يقل الضغط. تمام؟ هو صار لي ثلاث. لو سمحتي. اي والله صار لي 3 ايام ماكو، يعني مقطوع على هالحاله وبنت عمي يمي. انتظري عزيزتي على امل انه يرجع عندك الخدمه. من التليفون ما في اي مشكله، المشكله انه اكو ضغط اختي العزيزه على الشبكه. اشكرك. واضحه المعلومه؟ اي هاي هي، يعني فد شويه تتفعل ان شاء الله. ثاني؟ لا هاي اشكركم. ان شاء الله خلال الساعات، ما عندنا علم مش وقت اختي، من يخف لا تشتغل عندك الخدمه. ان شاء الله، ان شاء الله اشكرك. تمام، نشكر اتصالك، مع السلامة. مع السلامة.